الناس اللي قالت خطاب مستلم البراك يمثلني. انا اليوم راح احط ستاند قدام ديوان مستلم البراك بعد صلاه المغرب، وراح اعيد خطاب مستلم البراك. كفو يسجنون الشعب كله، خلهم يسجنون الشعب كله. راح اعيد كل خطاب مستلم البراك. والامر الثاني، احنا اليوم ما عاد كلام، الفعل. اقول للسلطه واكبر راس البلد، الفعل تشوف اليوم بعد المغرب. كفو